الدرس الجديد ان شاء الله. وسمحوا لنا بزاف حيت نطلعوا عليكم مع عرفت الظروف ديال العمل، والحمد لله راه بفضل ديال الله سبحانه وتعالى نجيبوا لكم شي حاجه اللي هي زعما شي حاجه ديال الجديد ان شاء الله. واليوم ان شاء الله جبنا لكم واحد الحسينه ديال في متناول الجميع، وكاع المعظم ديال الشباب ولاو كيديروا هذا. ان شاء الله جبنا لكم هذا الدرس هذا بغينا نتشاركوه معكم، وتتمنوا ما تبخلوش علينا بزيار اللايك وتضغطوا على الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كاع الجديد ديالي، ونخليكم مع الشرح. كما لاحظتوا معايا الاخوان، دابا نبداو الديكرا ديالنا ان شاء الله بالزيرو، ونطراسيو في من الجهه اليمنيه. وباش بلا ما نطول عليكم الفيديو غادي نجربوا واحد شويه باش يكون الفيديو قصير، ونمشيو للجهه اليسريه حتى نديرو لها نفس الشيء، ونحاول الاخوان تجي في مقاده يكونوا الجهات جوج بحال بحال. وكنتمنى الاخوان يعجبكم الفيديو، يعجبكم هذا الدرس هذا، وتابوناو معايا ودعمونا بزر لايك وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. كما تيبان لكم دابا هي ساليتها، ونهزو النمره الواحد ونطلعو بها واحد 2 سنتيم ما نفوتوهاش. نحاولوا ما نطلعوش بها بزاف باش الفي ديالنا تبان. ونمشيو نساليو هاد الجهه ونرجعو للجهه اليسريه، نمشيو للجهه اليسريه حتى هي باش نديرو ليها نفس الشيء اللي درنا في الجهه اليمنيه نديروه في اليسريه. وانا حاولت زمان نجرب لكم الفيديو باش ما يجيش الفيديو ممل شويه. وكما شفتوا معايا دابا راه كملت هاد الجهه اليسريه حتى هي. دابا ان شاء الله غادي نهز المشطه الصغيره اللي فيها الزيرونس باش نحاول نفيني بها مزيان داك السطر اللي خلى لينا الزيرو. وهنا كما شفتوا دابا هي المشطه الصغيره اللي تعرفها كلشي، راه تكونها في الماكينه ديال الوال فيها الزيرونس مشطه هي. نحاولوا نفينيو بها داك السطر اللي خلى لينا الزيرو ما بين الزيرو والواحد. وديما الدراري نحاولوا نخفوا يدينا شويه، ما نحطوش الماكينه بزاف باش ما تعاود تخلي لنا سطر اخر. ونساليو الجهه اليمنيه، وغادي نرجعو للجهه اليسريه حتى هي نديرو ليها نفس الشيء. كما تشوفوا معايا دابا نبداو بالجهه اليسريه حتى هي، ونحاول نخفوا الماكينه ما نوركوش عليها بزاف باش ما تخليش لنا سطر اخر. كما شفتوا معايا دابا راه طفينا داك السطر. ونعاودو الاخوان نهزو النمره 2 ونحاولوا نخفوا الماكينه باش ما تخليش لنا عاود سطر اخر، وبالتالي خلات لينا السطر يكون سهل باش تمسحو. ونرجعو للجهه اليمنيه حتى هي نديرو ليها نفس الشيء. نحاولوا نديرو القباضات الا كان الشعر كتير، الا كان الشعر قليل تخليه هكاك. ونهزو عاوتاني النمره 2 الصغيره لواحد ونص، هي 2 وواحد ونص في نفس الوقت، حقاش هاد النمره هادي تتكونها مع الماكينه ديال الوان دوريجين. عندك هي وعندك ديك الزيرونس الصغيره. كما شفتوا معايا دابا فينو بها داك السطر مزيان، مشينا هزينا لواحد باش ديك الساعه تمسح داك السطر ما يبانش مازال. ونرجعو للجهه الثانيه حتى هي نديرو ليها نفس الشيء. وفاش نساليو غادي نهزو النمره 1 ونخفو. كما قلت لكم الدراري حاولوا ما تهبطوش الماكينه مزيان، حيت باش ما تتوركوا على الماكينه تخليكم سطر اخر عاود. حاولوا تخفوا الماكينه من الفوق باش السطر يتمسح دغيا. كما تشوفوا معايا نرجعو ونهزو عاوتاني الزيرونس
ونحاولو نخفو يدينا شويه باش نمسحو داك السطير اللي بقى لنا تما. كما تيبان لكم دابا راه التفينات الحسنه من الجهه اليسريه، نمشيو للجهه اليمنيه نديرو ليها نفس الشيء كما درنا هنا، نديرو للجهه اليمنيه نهزو الواحد نحاولو نفينيو به. وكما قلت لكم الدراري خفوا يديكم ما تهبطوهاش بزاف باش ما يخليش لكم سطر اخرى. ونكملو هاد الجهه بالواحد، نكملو داك السطير الفوقاني ونمشيو عاوتاني نهزو الزيرونس اللي في المشطة ونمسحو بها عاوتاني داك السطر باش ما يبانش كما تشوفو معايا. هي ونصيحة الدراري كما قلت لكم، حاولوا المشطة ما تحطوهاش على الراس وتوركوا عليها، ديما تخفف يديك من الفوق. فيما بانت لك الكحوليه تضربها بحال هكا وتخفف الماكينه، ما تحطهاش بزاف. دابا راه تفينات، حاولوا على حساب العبار يجيكم بحال بحال، يكونوا الجهات بجوج بحال بحال. ديما الدراري الا بغيتو تشوفوا الحسنه واش مقاده، ديما رجعوا واحد شويه اللور، بعدوا على الكليان واحد شويه باش تبان لكم الحسنه، حيت الا كنتي مدخل راسك في وسط من الراس ديال الكليان تبان لك الحسنه ما مقاداش، ولكن فاش ترجع اللور تبان لك الحسنه كاع الديفوات تيبانوا لك. ديما تضرب بالماكينه ورجع جوج خطوات اللور وشوف من بعيد باش تبان لك الحسنه واش مقاده ولا ما مقاداش. دابا راه زيد زيرو وثلاثة النقشات، 0.3 ولا 0.4. شوف انت على حساب داكشي باش تمسح لك السطر، وانت راه تلعب بالماكينه كيما بيدي. شوف اش من مرايه اللي تمسح لك السطر. كما تيبان لكم دابا راه تمسح السطر، ما بقاش تيبان، بقى لينا واحد شويه هنا في الجهه اليمنيه نمسحوه حتى هو. وان شاء الله نمشيو ديك الساعه نفينيو الفوق بلا مشطه، ونحيدو هاد الشعر هذا اللي بقى لينا لتحت بالماكينه اللي فيها الزيرو قاصح بحال الموس. ها هي دابا شفتوها. يا اخوان هاد الماكينه راه زوينه ورخيصه وتستعملوها كاع الدراري. انا شفت دابا شحال من واحد تيستعملها، حيت هي اصلا تضرب عندك ديك العام تحيدها لك، ماشي بحال اللي جبتي الواغ يقدر طيح ليك وتمشي، وهي غاليه شويه ديك الواغ. وهادي زعما في متناول الجميع، اي واحد يقدر يشريها. الثمن ديالها رمزي بسيط، ماشي شي ثمن نيت غالي. وديجا درت عليها واحد الدرس باش ترجع فيها الزيرو بحال هكا، يكون الزيرو ديالها قاصح. اللي يشراها وبغى يتفرج في الفيديو يمشي للشين ديالي، راه ديجا درت عليها واحد الدرس تتمضيها وتدير بحال هاد الزيرو، حيت هي ما كانش فيها بحال هاد الزيرو ديالها كان كبير شويه، تيخليه يزغب شويه كتير. وزيتها انا ومديتها حتى ولات بحال هكا، ولات تعطيني الزيرو تقريبا قريب للموس. عوض ما دير لشي واحد دابا دير ليه الموس في الجناب، تدير ليه غير هادي وبدا تعاود دوز عليه الموس من التحت، صافي تيبان بحال ديجا ضربتيه بالموس. بحال الناس اللي تيعانيو من الحبوب في الوجه وسميتو، هادي مزيانه ليهم، دوز عليه ما يبقاش يعاني من دوك الحبوب ولا يجي يتشك عليك يقول لك راه ناضوا ليه الحبوب. دابا الاخوان ندوزو الطردوراي، نمشيو للجبهه باش نقادو الطردوراي ديالنا كما شفتو معايا.
نتوما على حسب داكشي باش تخدمو، واش تخدموها بالماكينة ولا المقص. كاين اللي تيخدمها بالموس ديريكت، على حسب نتا الطراساج وعلى حسب داكشي باش تشد نتا العبار ديالك. كما قلت لكم الاخوان، تضربوا الجهه اليمنيه وترجعوا للور وتشوفوا من بعيد باش تبان لكم الطردوره واش مقاده. كما شفتوا معايا دابا انا ساليت وباقي غنعاودها بالموس ان شاء الله. التعقيم الدراري ضروري، التعقيم ضروري حيت تيخلي الكليان يكون تيق في راسو، تيق فيك انت. ونرجعو الجهه الاخرى حتى هي نطراسيو ليه لي باط. ودابا الاخوان راني ساليت كما تبان لكم التحسينه. دابا بقى فيها شويه من الفوق، كلشي ان شاء الله نفينيه بالمقص والمشطه. نرجعو للماكينه اللي فيها الزيرو نعاودوها من التحت. هادي فيها الزيرو كتر من الموس، هادي راه تتبيض تخلي لك الجلده بوحدها، الشعر ما تيبقاش. نحاولوا ما نطلعوش بها باش ما ديرش لينا عاوتاني ديال فاخر، ونفينيو داك الزاب اللي بقى بالموس. وهانتوما كما شفتوا معايا دابا راني ساليت. نمشيو ان شاء الله دابا الفوق ونفزقوا الشعر ديالنا ان شاء الله. والفوق هو اصلا الدري قال لي بغي نقص فيها لي بوين، وتنشكروه بعدا على هذا الفيديو هذا. كما شفتوا معنا الدراري دابا فسكت الشعر وندير ليه المقابض ديالو ونعاود نحيد داك الشعر اللي بقى ليا باش نفينيه بالمقص، باش ديك الكحوليه تكون باينه وتجي مقاده، ما تكونش جهه طالعه وجهه هابطه. كما شفتوا الاخوان بديت بالمشطه الغليظه، ما نحاولش نخلي لكم سطر اخر تما. نحاولوا نحيدوها الروتوش داكشي اللي خارج، وباش نخليو الحسنه تجي مقاده ضروري يا الاخوان، ضروري المقص والمشطه. حيت الخدمه ديال المقص والمشطه هما تيبينو الحسنه، ماشي بحال الطوندوز. كما شفتوا الاخ ديالي راه قال لي قص ليا لي بوين، قال لي حيد ليا لي بوين بوحدهم. ودابا ان شاء الله نفينيو لهاد الدري بالشوشوار باش تبان التحسينه. حاولوا جبدوا الشعر مزيان باش تبان لينا لاكوب ديالنا. كما شفتوا معايا دابا نرجعو الجهه الثانيه حتى هي ديري لها شويه ديال الواكس. حيت الواكس هو تيخلي الزابه واقفه. وكنتمنى الاخوان يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وراه التحسينه ديالنا راه ساليناها. نتمنى يعجبكم الفيديو ودعمونا بزر لايك وضغطوا على الجرس ان شاء الله باش يوصلكم الجديد ديالي. ودابا الاخوان نخليكم حتى فيديو جديد ان شاء الله. حياكم الله، معاكم.